سلام. اليوم حبيت نشارك معكم واحد العشاء خفيف درتو ان باش نبدلو شويه. درت ان انديان. ولا هنا كيما كنتو في لي زانغريديون عندي الرز اللي ما يلصقش وهذاك اللي ما يتعجنش. انا حطيته في الماء سخون، نشللته مليح، حطيته في الماء سخون واحد سويعه. لان عندي شويه مراسم تاع الدجاج كنت قطعتهم مع السنينه تاعتهم حطيتهم بكوتي. ولهنا انا توجور نحب نزيد شويه خضره في الماكله باش تعطينا شويه لي فيتامين. هي ماشي لازم بصح درت حفنه تاع فلفل حلو، حبه تاع بصل وسنينه تاع توم في هاد الآلة العجيبة والحبيبة اللي عندي راهي نموت عليها. on va utiliser à la fin lait de coco مع الاخر كامل باش يعطينا ان غو فريمون عشاء الانديان. الوغ لهنا كما كتشوفوا كنت رحيت هذوك حبه تاع بصل ثوم وشويه فلفل حلو. هي نورمالمون صون فلفل حلو، انا برك حبيت نزيد لها ديجا سا دون ان غو سي بور لي فيتامين اوسي. في مقله حطيتها تسخن شويه زبده كيما تعرفوا، ديروا شويه زيت باش ما تحرق لكمش هذيك الزبده. وقليو هذاك البصل الثوم والفلفل الحلو تاعكم حتى يتقلى مليح مليح. لا غوسيت على باس فيها غير البصل مي ويكون لازم محمر مليح حتى يجيو لي كروستيون. مي انايا نحب نديرها هكذايا، بدلتها سي اما مانيير دو كوتي. في هذيك الحوالي رحيت فيها باش ما خرجش بزاف الماعن. الوغ فوالا درت 2 كويير حتى 3 تاع فرomاج ريجيم، فرomاج بلون. وشنو اون غوسيت انديان تحب لي زيبيس. انا كي استعملت الدجاج الوغ درت شويه مغرفه تاع موطارد. هنا لي كما كتشوفوا لهنايا لي زيرب دو بروفونس اللي هما الرند، لو تان، الحبق مرحي مجفف. هادوما كامل دايرتهم انا في قريبه هكذا نستعملهم. لي زيبيس وشنو هاد الماكله كيما الهنوده يديروا بزاف لي زيبيس في الماكله تاعهم. فوالا انا كانت عندي مسالا، كان عندي لو لي زيبيس تاع برياني، كان عندي لو كوري، كان عندي لو طوندوري. هي نورمالمون ما يتخلطوش كامل كيف مي انا طونك فوالا انا بور موا كاع هذيك سي دي زيبيس انديان. درت لهم شويه لي زيبيس تاع الدجاج، شويه مغرفه تاع لا موطارد كيما راكم تشوفوا، وبابريكا شويه حاره تحب لها البابريكا هذه. وهاد لي زيبيس كامل شريتهم من الجزائر، فيهم الريحه وبنان وهايلين. لو نخلط هذاك الفرomاج بلون كامل بهاد لي زيبيس، ملح في الكحل. اي فوالا نخلط هذاك الدجاج اللي خليته مقبله ديكونجلا عليه، سي دي بتي مورسو قطعتهم. ونجي نحرك هذاك البصل مع الفلفل الحلو، نعسهم. لازم شنو يتحمروا ماشي يتحرقوا، ما يتحمروا قد ما تحمروا يعطونا البنه اكتر. لهنا زدت لها مغرفه صغيره تاع طوماطيش مسبره. وكما قلت لكم انا طوماطيش نحب نقليها مع الاول، تطلق لي ديك الزيت تاعها وتتنحى لها الاسيديتي تاعها بلا ما نزيدوا لها السكر بلا والو، وتمد بنه وحده اخرى خير من نزيدوها مع الاخر. اي فوالا نقليو كلش بطباع، نخليو هذا يتشرب من القوع هذا. وهنايا راهي خلاص دخلها طياب. لهنا نجي نرمي قبل عليه هذاك الدجاج بالفرomاج ريجيم كيما راكم تشوفوا. نحبط كامل هذيك لو ريست تاع فرomاج بلون اللي قعد لي بور اون بتيت كونتيتي هكذا باطا بالك تاع فرomاج ريجيم. هذاك فرomاج بلون يقعد لكم شغل يكفي. وشنو لهنا نجو نقلوها بلا ما نغطوها، نقلوها بيان حتى تنشف هذاك الفرomاج بلون هذاك كامل ينشف. اي فوالا يتشربوا كيما راكم تشوفوا. الدجاج يكون تخلو طياب باسكو مقطع صغير، وغير بلا كويير كي تقسموا هكذا على زوج تشوفوه بلي تخلو طياب حبسوا. لو ليت كوكو مع الاخر برك ينشف لكم هذاك الدجاج كامل وتلقاوه بلي طاب. نحوهم فوق النار. فوالا راني دنيتو درت له هذاك لو ليت كوكو خليته يشرب. انا كانت عندي حفنه تاني تاع الجلبانه كيما قلت لكم نحب نزيد الخضره في الماكله تاعنا. الوغ كانت عندي يا ربي واحد مغرفه صغيره تاع مغرفه تاع ماكله كوا تاع جلبانه صغيره هكذا كيما كتشوفوا فيها. درتها سا بورت ان غو سكري مع الاخر. وهي لا صوص هكذا تجي شغل اورانج تاع هنوده سبيسيال. وشنو هما يستعملوا بزاف زنجبيل، ولا كان عندكم زنجبيل خضر رحيوه، ولا كان عندكم غبره زيدوه. لهنا داك لو غي لي شمختوه عندكم واحد ساعه راني درت له ورقه رند، حبات تاع الهيل هادوما، القرنفل، فلفل كحل حب ولا كان عندكم، وعود قرفه غير صغيره هكذايا باش تقليو به هكذا في الزبده.
كنتو نتوما ديجا تكونوا شمختو ويكون ديجا طرا شويه. الوغ بالزبده هكذا سيو حمروه غير شويه شغل تليتلي مي هو روز فوالا باش يدخل هذيك الزبده ويتقلى ويعطي بنتو. زيدوا غير شويه ملح فلفل كحل. وانا هذاك ليبيس اللي شفتوه سي برياني تاع البرياني سبيسيال تاع لو ري. الوغ زدتلو شويه باش نقعد توجور في لو تام تاع لو غو انديان كوا. وانا لهنا كاني نقلب فيه ديجا برك مع ديك السخانه تاع الماء اللي كانت تشمخ فيها وهاد الاخر شفتو بلي طابلي شويه. وشنو نزيد له شويه واحد الكاس تاع ما هكذاك بصح وشنو نزيدو غير بالعقل ماشي حتى يولي شورورو قسم يشرب برك هذاك الروز. وانايا فديك لا مولينات اللي كنت درت فيها مقبل فرomage بلون ولي زيبيس درت لها قطره ما باش ما يشرب لي كامل هذاك نحي لي كاع هذاك لوغو تاع لي زيبيس نزيد نستعمل فلوري فوالا باش ما نديرش الماء وحدو. وش اللي تبطبع هذيك لا مولينات ما خلي والو كالعاده. لنا زيدوا قلبوه هكذا و يخلوه يشرب. وشنو ما تكترولوش بزاف المغرفه ما تقعدوش تقلبوا فيه بزاف باش ما يتكسر لكمش. استعملوا بسماتي ولا كان عندكم. ولا هنا مع الاخر راني زدتلو شويه بصل مجفف. هذا البصل المجفف يستعملوه بزاف تاني في لي زانغريديون تاع الهنودات تلقاوه تاني شريتو من الجزائر بنين بزاف. هذا وشنو كتطفوا الفرن زيدولو هكذا وهو سخون نقلبوه خطره زوج وانتم فريتوها. ايفيتيو المقله اللي تكون تلصق ولا كوكوطات تلصق ولا باسكو ما ينجح لكمش وسفريكم. ايفيتيو الروز هذاك الصغير وهذاك اللي تعجن ويلصق. شلوا الروز تاعكم بطباع وخلوه في الماء واحد ساعه في الماء سخون واحد ساعه هكذا. ونورمالمون يجيكم هكا مفرتك كيما كنتو تشوفوه راه محلول. مع لا فان كامل زيدوا له سمن مدينه ولا مرجان ولا السمن اللي كان عندكم. انا ما درتلوش بزاف ما تكثروش بزاف السمن باسكو ديجا كو قليتوه بالزبده ولا صوص ديجا فيها لا فرomage بلون اي تو فوالا. اي فوالا ريزولتا فينال تاع العشاء تاع نهار اليوم عشاء روز هندي. انا كنت دقت ديجا هذا الروز عند واحد الهنديه طيباتو. سي امبوسيبل تقدروا تجيبوه كيما هما سوا سوا مي كوميم عنده ان غو سبيسيال بنين. سيوه كاين هاد لي زانغريديون كامل كاين في الجزائر تقدروا تسيوه. سا شونج ان بتي بو على لو ري تاعنا اللي ما فينا ناكلوه كل يوم وعلى لي بلا تاعنا تاع كل يوم ويجي خفيف. ولا عجبتكم ديروا جيم بارطاجي ابوني خلوا لي دي كومونتير ولا سيتوها وكما يقولوا ديروا كيما انا غير خطره في السيمانه.